اغاني الحمد لله. يا وجودي يا وجودي. لا اسلم. اول شيء الله يحييك. الله يبقيك. هذه الجلسة اسمها سمر وطرب. انا سلام. كنت ناوي اشب النار بس رفض نواف. قلنا ذي جلسه خفافيه وحلوه. سمريه. ايوه حلوة. سمريه. طبعا انا كنت مسوي الجلسة هذه بس اليوم اللي بعده طلعت برايم. حتى انت ما لقيت. مسوي الجلسة هذه المرة اللي راحت. نعم. بس اليوم اللي بعده طلعت برايم لاني انقطعت الجلسة رحت اسجل، انت تذكر. نعم. لما رحت اسجل في الاستديو. نعم. بعدها طلعت برايم. انا حاب اجدد لكم الجلسة حتى هو انت ما تدري وانت ما تدري. ايوه هو على انه مشغول. الله يحييك. ارحب ترحيب السير يا ابو نادر. يلا حيه. الله يبقيك ويعافيك. شلونك يا ابو سعد؟ بخير الله يطول لي في عمرك. بس ايوه تعال نواف، نواف تعال. تعال تعال. اجو اجو اجو. تعال تعال نواف، نواف والله انت تجي، والله انت تجي. لا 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 حسبي على من ظلمني. يا ليلي يا لا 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 حسبي على لا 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 حسبي على من ظلمني. عندي وخر وخر وخر. يلا اسهم. دقيقة عشان لا سبل الراحة لازم تكون سباق سبل الراحة. تربيعه. ابو نياف على احياء هذه الله يطول عمرك. من هذا المنبر بندر حزينة. انا على بندر ايش بلا. انا افضل ان تكون حزينة. لا لا نبي شيء طرب. ما يمديها ما يمديها تحزن. ابو نادر ابو نادر تكفى. يا ليل يا ليل غرامك وداني يا ليل ولقاني. ارقص. يا ليل يا ليل. عاد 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 عاد. إياني غرامك وداني إياني فليلي ولقاني. يا ليل. العب. ابي من نواف شفتي الفايز من عدد رمل الصحاري. تكفون اهم شيء فكنا من اهمية فكنا من لاحقين على اعطني بدق يا ابو. اسلم اسلم. اخير ادونا سبيكرات. عطى منيف نواف صاحب الصوت الشجي. ها شغل مايكك. ويش العلم ختامي ويش؟ ابشر بس. يلا لنا كم؟ يلا. لا لا يا لا غير صناعي العب المكاس واحد رباع الوقت والوقت خداعي كان في صدره وغير صناعي العب المكاس واحد رباع من الوقت والوقت خداعي من رضيت النكت الوقت خداع شفت مدخلي ولا شفت مخرجي لا بغيت انسج ولا انبسط ساعة لجي قلبي من وراء الأضلاع كني من بين الضلعات تطلع تشتغل ونمت وقود ويا ربعنا يا أهل الوادي يا منبع العز والقدر مازين مسرح للواني ديار يمن وهمداني عز الخوي الجاني مازين مسرح لنجراني ويا ربعنا يا أهل الوادي يا منبع العز والجاني يا زين مسرى لنجراني والنوي ون عبد الله والونه تزيدني ونه والونه تزيدني ونه والنوي ون غانم والونه تزيدني ونه والغانم يا العوجي يا زين مسرى يا معيزه يا الربع يا الربع دام دحام مازن دام دحام طلب ختامي. ايوه عندي واحدة. طلب ختامي. هذه الاغنية هذه الاغنية محبوبه في خاطر مساعد. يلا خشم بس هذه الاغنية محبوبه في خاطر مساعد. شوق قلبي كبير عشق كبير على غير شوق هواك. أجناد نفسه. والله ما اقدر، والله ما اقدر. يلا ابشر، طال عمرك ابشر. يلا روح. انا شروط الجلسة. انا بعد عندي طلب. فيصل الجلسة. اطلبي اللي اولا. يلا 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 على خشم. بالله يا اخوان، عندها الجلسة ما عندي. يا الربع، لا ابغى من اجلس الرجاء عدم الوقوف بتا بتاتا. بيض الله وجهك. ارحب يا ابو يا عيال يا عيال يا عيال. يا ولد يا ولد، ابو فمين علي اجلس يا رجل، اجلس. مساعد دحام ابراهيم. يا عيال اجلس. لو سمحت علي علي الله يسعدك. 90 يوم يا الربع، خلاص. 90 يوم. تجملوا يا الربع، تجملوا، تجمل يا مساعد. يلا يلا يلا. وش اسلم يا بس خلي يغلق. دقيقة. فين بندر؟ والله بندر بيجي بندر. اسلم يا ابو نياف. عند ابو سعيد من عدد ربع. ايش؟ لا لا من عدد ربع. اسلم يا ابو 1 2 3. 1 2 3 اكشن. اسلم. مايسترو الجلسة. من عدد رمل الصحاري والمطر أكثر وأكثر، من عدد رمل الصحاري والمطر أكثر وأكثر، كيف نخفي حبنا والشوق فاضح من اللحنة من اللهفة ملامح، كيف نخفي حبنا والشوق فاضح وملامحنا من اللهفة ملامح، عاشقين ونبضنا طفل حنون لو تزاعلنا يسامح. ليلة زواجك، ليلة زواجك. تعال تعال دحام. ليلة زواجك. ليلة زواجك يا جماعة، ليلة زواجك بس. وش السباب في عزلتك وانزعاجك؟ اني اكون بخير انا ماني بخير، قفة مطارك ولا بقى لا عجاجك، وش تجي منها صدوق المقادير، وتبغى خراجك يا حبيبي، خراجك هو الذي بيغير الوضع تغيير، تبغى خراجك يا حبيبي، خراجك هو الذي بيغير الوضع تغيير، بيغير الوضع تغيير. لا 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 تضايقونا، لا لا تضايقونا، لا لا خلوه يجري من حياته دمارها، لا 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 تضايقونا، ماجد لا تضايقونا، لا لا خلوه يجري من حياته دمارها، ولا لا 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 تزعلونا، لا لا شوفوا عيونا. هذه دقيقة. الله بجيب بندر. يلا يلا اسمع الاهداء مني لك. عندي شيء اهداء فيصل بن نياف. مشكلني حبك يا روح روحي مشكلني وتعبني حسك مشكلني حبك يا حبيب الروح مشكلني. ايوه في من هلا هلا. كانت هذه كانت اصلا بسويها مونولوج عن الجائزة الكبرى، فاقول فيها احفظوها على طول يعني على الطاير. الله الجائزة يوم جاتنا كانت الكبرى، من بعدها الخصم صارت جائزة صغرى، الظاهر انه سباق بليلة غدرة، ابعد عن الخصم يا عمري، ابعد عن الخصم يا عمري وغني له. الله الجائزة يوم جاتنا كانت الله، وابعد عن الخصم يا عمري وغني الله. الجائزة يوم جاتنا كانت الكبرى، من بعدها الخصم صارت جائزة. يلا مع بعض على حسب وداد. ها 1 2 هادي هادي هادي. على حسب وداد قلبي يا ابويا راح كل الزين. سلامات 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 على حسب وداد قلبي يا ابويا، ضيعت عليه العمر يا ابويا وانا ليا معاه حكايات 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 على حسب وداد قلبي يا ابويا، على حسب وداد قلبي يا ابويا راح اقول زين. لا لا دقيقة خلينا بس نسمع من سلطان من اليوم. سلطان عنده مشاركة. ايه اصفق بكفي وعرض الهام الهام يمناي مسنوني من صباح الحب ما ينلام، لا صار عاشق ومفتوني البارحة يوم كل النام ولجلج النوم بعيوني، جيت ولقيت العرس قدام وارجع من الباب مغنوني. شكل شكل اولا دحام بيض الله وجهه. وجهك طول عمرك 90 93 يا اخويا ما تسد 115 يوم. 100 دحام طول عمر السلامة. كانت النية شديد نسوي زي الوضع مدهوض يا رجال. ايش الفكرة؟ انا ودحام بغينا نسوي ملالوجي ونواف. ايش اسمه؟ ملالوج. الجائزة الكبرى وابشر بالخصم، انا اكثر واحد خصم بالجائزة الكبرى. صفقة عيال. دقيقة والله ما عاد في مدافع يا ابراهيم. الرجال من الجميع، الرجال من الجميع. عشان ما نبغى اغنية من الاصوات، شد فمك يا اخي خلاص. نبغى اغنية من الاصوات الحلوة. بندر المطيري، المنشدين كلهم. انا بندر طالب منك. يلا والعيال الباقيين بس يا عيال، بالصورة حقتك بس يا عيال. اي بس شو اسمه اللي عندي ما هو. لا بس تعال لازم تجينا. بندر انا زعلتك بحالي. لا حماسية حماسية. دقيقة يا رب، انا محضر لي حاجة. يلا غنها غنها. لا والله كذا حلو، لا كذا حلو. علي اسلم. يلا يا عيال وخلنا نغني وانت يلا يلا تعالوا كذا سووا كذا. يلا بندر يلا يا ربع دقيقة دقيقة. أنا اللي عندي يا شباب، السلام عليكم وأسعد الله مساكم بكل خير. يا شباب أنا عندي موال. طيب خلاص موال إيه وليس طرفي. يلا الله يسلمك. خلص الموال ندخل طلبي على طول. ايوه حضروا لنا. يلا جاتني دمعتها 3. يلا ايوه 1 2 3. أنا يوم أشوف الشمس تنساق للمغيب، تجيني هواجس على القلب من كبه، تجيني هواجس على القلب من كبه، أسوق القدم وابدي بها اللي حده يتعب، حجر سرج من جاء يعذب يقنبه، عوذب واستانست يا حي ويا ذيب، ويا حي الخال اللي زايل الناس ما طبه، ويا حي الخال اللي زايل الناس ما طبه، عصبت العمامة فوق راس غازه الشيب، تجندت فرخ ضايع النفس تطربه، سعودية ما نقدها. تررن تن ترن ترن تررن تن ترن ترن. دقيقة. ودمعتها تناثر على الخد وتقول ابويا يملك صاك بابا، جتني ودمعتها تناثر على الخد وتقول ابويا يملك صاك بابا، بعد لي اليوم احزن ولا رد، اليوم ابويا يقتنع بجوابه، ما عاد لي اليوم احزن ولا رد، اليوم ابويا مقتنع بجوابه، لي ولد عم ومن خامس الجاي، يوم الخميس الجاي بكتب كتابه، لي ولد عم ومن خامس الجاي، يوم الخميس الجاي بكتب كتابه. يلا يا حسن. عربية ولا اللي تبي اللي تبي اللي يزينك. فيصل طالب مني اغنية. يلا اسلم. يا سلام. حسن نبي شيلات حماسية. حسن يلا يا حسن. يا جماعة خلاص ادعس. لا والله لا هو دامي قلبك بغني هذه. كان لي خلان عوفهم غدر بي فوق غدر خان، عرفني الألم عرفني الأحزان، عشت سنين ظلمة ما وصل نور، أجمع جراحه خاطري مكسور، أتحمل خطاهم كان فيني قصور، داي وين ما دار الزمان أدور، عشت سنين ظلمة ما وصل. سقم حالي يا علي من القشتان، جاتني بالكوت تمشي على سيف البحر، وجلست جنبي من الضيق خاطرها حزين، قالت عيوني يا مسعود ذابح السهر، والمبارك شين الطريق ما يذكر بالزين، عرض ارواح المحبين لدروب الخطر، قلت انا بالحب ما تقصر وتبي، مثل من هون من الصوم والضرب والضرب، اشبكوا باي شي يا عيال، اشبك باي شي يا دحام. قبل يوم واجهت الطيبة وسط جيب تصديره من دبي، نظرة العين قبل المغرب ولعت في ضميري نار، قبل يوم واجهت الطيبة وسط جيب تصديره من دبي، نظرة العين قبل المغرب ولعت في ضميري نار، قلت الحق الجبل ابيض وقربه لا يروح بزين المركبي، قال وابشر بعزك واطلبه وان ما زال العلم حلق شنو، علي عينه برمشه العبه وابشر بسايق الجيب اقربي، صفط الجيب وقالت مرحبا، قلت انا راعي ديرة وارحب، يا مزيون الصبايا لا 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 لي ودي انك من عربي، حتى انا ابقى على طول احبيبه واشهد انه تحقق مطلبي. والله ودي محمد يغني صوتي يقول وطالب منه وهو استريح. لا بيعطينا اغنية نسمع. دقيقة نواف. خلاص نواف بيغني، خلونا اسمع يا نواف. ألف غصن من اليباس فز لأجلك وانثنى، اكسر الأوهام كاس وان عشقتيني أنا. ألف غصن من اليباس فز لأجلك وانثنى، اكسر الاوهام كاس وانعشق. ما ابي من الناس ناس، ما ابي من الناس ناس، وما علينا لو طربنا واتشينا. مرق الرياض، مرق الرياض تالي الليل. انا لو ابي خدتها بيدها ومشينا، وليل من دون الضيق. بدون طق، بدون استكنوا يا عيال. ليل من دون الضيق. خلاص صوت. طيب انت صادق؟ ليل يدعس تكفى. وليل من دون الضيق موحش حيل عاتم، ليل لو غبت عنه ما أحبه يخلي. إيه أحبك وربي وصدري بالحيل ضايق، لا تطول دخلك يا بعد كل ملي. وليل يا اخي وش ذا يا اخي؟ العب يا ابو نادي، العب العب. لا لا كذا اقسم بالله عراك، خلاص عركت. لا خلاص. وابن شملان المزيون نظرة حطنا بسرينا، وين الاهل وربي يعينا، صابه الهم ولا ما تم. وابن شملان المزيون نظرة حطنا بسرينا، وين الاهل وربي يعينا، صابه الهم ولا ما تم. جر قلبي هوى المزيون جرة قام يرجف ونينا، وين طب الهوى يا عرينا، اسعف قلب عاشق صار مفتون. وابن شملان المزيون نظرة حطنا بسرينا، وين الهوى ربي يعينا، صابه الهم ولا ما تمغون. حطنا بسرينا، وين صابه الهم ولا ما تمغون. وابن شملان المزيون نظرة حطنا بسرينا، وين الهوى ربي يعينا، صابه الهم ولا ما تمغون. وابن شملان المزيون نظرة حطنا بسرينا، وين الهوى ربي يعينا، صابه الهم. ارفع قم تعال. وكالة ليا من فز ما تبغي بداله، يا حي اللي شراه حي جديد. لا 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 يا لا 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 على شاص القراطيسه وكالة ليا من فز ما تبغي بداله، يا حي. تعال تعال صقر. اقرا اقرا اقرا. تونا داخلين والله ما ادري، جلست انا لين بمشي بمشي. تجلس. اسمع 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 يا عيال، اسمع اسمع. ودامي قلبك شك فيني يعني ما قدر اخوك. يا أوه يا قدر اخوك. ماني حافظها يا نواف بك دقيقة دقيقة دقيقة. الله قلبي كبير كبير، كيف قلب كبير؟ الأخير شلون؟ ايوه حمود بالله غنيها. شوق قلبي كبير عشق كثير ما الأخير شوق هواه أنا شقت نفس أنا شقى هوا ما أقدر على بعدك دقيقة ما أقدر أنا ما أقدر خيالي أنتو حقيقة والحب. الرابع لا لا واحدة جديدة. اقسم بالله العظيم انكم رجعتوني لزد رصيدك 2 3 الجلسات الطربيه اللي هنا لك. عشقت الليل شانه ونسمته ودلالة ومن ذاق الهنا قربك جميع الكون يحلاله. عشقت الليل علشانه عشقت الليل ونجومه القمر وانا وانت في ستر الليل عاهد وانت في عاهد وقل له يا ليل انا سولف روح. لا ماني بقاعد. جديد معليش. لا ما في جديد. سد فمك انت وياه. يلا فمك سد. يلا اسمعوا. وانت سد فمك. عشقت الليل من شانه ونسمة ند ودلالة ومن ذاق الهنا بقربه جميع الكون يا عشق. لا يا اخي تعال تعال تعال. لا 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 والله ما اجي، والله ما اجي، زعلت انا. يا تعال يا انا اللي زعلان. لا والله هلا خلاص. لا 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 والله لا يا بندر ختامية. لا ما تصلح. يلا غن يا عيال يا بزران يا ورعان خلاص. يلا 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 يلا. لا والله لا يا بندر طارت الفارقة ولا من اسباب قمت اشعب ركابي احيانا لما الشمال ونوب الشارقة هيم ودمع العيون مجرع عتابي. لا والله لا يا بندر طارت الفارقة وانا من اسباب قمت اشعب ركابي احيانا يما الشمال ونوب الشارقة هيم ودمع العيون مجرع عتابي. جاس ونوح ناحت الورقة من كثر ما فيك ما عاد تجمع اعصابي. الا نوفل يا بندر حبها يا رقا ما مثلها فيك جبيت العدل ارقابي. يلا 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 اسلم يا حسن. الله الله. قلبك الطيب وش اللي غيره وغير حنانه؟ يا سلام. وليه مو راضي تصدق اني انا اعرف اخون؟ الله. ودامي قلبك شك فيني يعني ما تفرق تخون. ويا خلصت لا تخلص ثاني. ويا وياني مبدع. اخونك. والله ما يجي من بعدك اللي قاعد يصير. انك تحداني تحداني تنسى الحب وتنساني، نسيت انك كم مرة عجزت انك تحداني. اتحداك انا اتحداك اذا عزمت بي فرقاك، اذا شفت الله قدر تتوب تقولي انت تحب ثاني، تنسى الحب وتنساني. الله الله الله. قهرني والله صوته. كمل كمل. يا قلبي. بسرعة بالخاتم انا نبغى ابن الاوائل. ختامية. يا ابن آدم ترى. يلا. وفي عزمك اهوجس فيك وافتح لك ابواب قلبي، اتني رجلي لبابك. جيتك وانا ما اذكر اني كنت رايح لك، بس اذكر اني كنت لطول غيابك. يا ما ترددت ما ادري كيف بشرح لك، اجيك وارجع بيك تقول وش جابك. ويا ابن الاوادم ترى مليت لك، انا اعزك واحبك واعشق ترابك. ويا ابن الاوادم ترى مليت المح لك، انا اعزك واحبك واعشق ترابك. انا اعزك واحبك وعشق ترابك. الله عليك الله يا شيخ اكرمكم الله. صح ولا لا؟ كذا كذا سكت. ايش القصة؟ اصبر بقى حافي ما ليه؟ إيه. الله يلا وداعيه. يلا تبغى وش هذيك؟ يلا وداعيه. عاشق الولهان نقول بس هو فيه من صدقان. خلاص كمل. خلاص كمل. معليش يا عم منيب، ولا عليك امر. يلا صدق. الله وداعية تهز ضلوع صدر العاشق الولهان، ودعم فيه من صدق الحزن ما لا ينسيني. فمان الله يا أول جرح. فمان الله يا أول جرح. فمان الله يا أول جرح، دامي يا أول الخلان. فمان الله يا أول ما انسكن من بيني وبيني، وداعية تهز ضلوع عاشق الولهان، وداعي فيه من صدق الحزن. زد رصيدك.